اخوتي احبابي السلام عليكم. معكم الصيفور. اصلع اصلع. ترى انا غادي لاخويا هشام. انا غادي للافرا ان شاء الله مكناس والي لي مهم غادي نخرطوا. شوف حر مبا. غير حنا اللي دراري والله حتى نخرطوها خليكم معنا غادي نسعروها في هذا الفواياج هذا. حتى نوصلوا ان شاء الله. طريق السلامة ها. بدلنا الميني بزرنا الدوبل في. المهم اخوتي كما راكم تشوفوا رانا وصلنا للوادي الملا راه عطاوها للقصو واحد السيد راه كمل سلام. زايو بين جوج حجرات وجوج شطبات ها الطبسيل جا. الله ينعمر تحياتي. خويا هشام شات تما. نقصيو ياك. لا ضروري. خلينا نقصيو ونقضيو معاكم. اخويا شوف بلاصه بركان الله يرحم الوالدين. شحال تخلص؟ ها؟ شحال تخلص؟ 20 درهم مليحة. 20 درهم؟ واه. شنو درنا نحطك في البياج هنا لا في الخرجه ودبر على راسك وغادي ديني غادي نمشي غير واقف راه ما كاينش الكرسي لا 20 درهم في البياج اسيدي الله يرحم الوالدين شكرا غندبر على راسي في جهه اخرى نتحشى في العمار غادي فوت واحد الكاميون تاع النعاج دابا كاميون تاع النعاج دابا راني بالك نعجاي انا ياك صافي اخويا الله يرحم الوالدين اخويا شكرا على الهضره الزينه الترحاب الزين هذا باينه شنو انت باينه فيك ماشي ولد الخير انت باينه فيك لا وتقول دراهم والو كاع حشومه ولا لا حشومه صاحبي دينا معكم البركه الله يرحم الوالدين اخويا الى ولد الخير ديني لي ها كلشي خالص على حسابكم قول والله انا نصوت عندي بيرن ها راك شوف راك ما شفتوش انا عندي طلع من هنا طلع حداك صافي راني غاد نيشان بلاصه بركان نمشي معكم الافران ندوز معكم كذا ثلاث ايام كلشي خالص عليكم نمشي على حسابي صافي اخويا نمشي والله حتى نمشي شوف انا ما كنعسش انا ما كنعسش اخويا ما كنعسش
اخويا شوف الله يرحم الوالدين ديك البلاصه اللي ريدنا فيها المره اللي دازت كاين خرجوا بلوطورات لوطورات والدعاء ستاسيوني في ديك البلاصه الله يرحم الوالدين سالينا الهضره الله يرحم الوالدين اخويا وقفني في بلاصتي هنايا وقفني لما جيت هذا اللوطو هذا وهذا الكاميون هذا الله يرحم الوالدين يرحم دينك اخويا صاحبي طولتوا علينا الطريق بزاف اخويا والله الحشومه عليكم بالله يلا قايف راه قال لك قايف المهم خوتي خواتاتي كيما راكم تشوفوا رانا وصلنا للوطيل رانا عيالين بزاف خلينا نعسوا ان شاء الله ونوض نكملوا لكم الحلقه اخويا ان شاء الله نكملوا مع الضحك ديالنا شنو غادي نقول لكم انا ما نفطر ما والو نمشي للناس فيا النعاس فيا المود ديال النعاس الشيف راه نبيتوه برا خليكم معنا